جيبي ال moule الاسطوري وحبه بيض وديري حفظ الوصفة وارواحي نديروا هاد التحلية ولا الكاطو اللي يقتل بالبنه. اللي تعرف اسمها تكتب لي في les commentaires. ما تنساوش حفظ الوصفة و partage، تخلونا j'aime، commentaire وت abonner، وراهم جايين بزاف تحليات. نوجدوا الكيك تاع الشوكولا، نخلي لكم les ingrédients تحت la vidéo. نديروا حبه بيض مع نص كاس سكر، نضربوهم bien la vanille، نزيدوا الزيت والحليب، نطلعوا presse قهوة نسحقوه في الكيك. انا نستعمل اروما، تجي ثقيلة وبنتها ولا اروع. نزيدوا النواشف، عندنا la farine، كاكاو، paquet خميره، نغربلوهم. بعد ما تخلطوا راح تحصلوا على mélange يكون ثقيل، ما تخافوش. راح نزيدوا القهوه، زدنا ربع كاس، تشعلوا فوق على 180 درجه من 20 ل 25 دقيقه. كيما يخرج تقلبوه وتشمخوه بالقهوة ولا بالحليب. هنا نطلعوا الكريمه، نخليو الكيك ديالنا يبرد. درت كاس تاع شونتيي مع كاس غير ربع تاع حليب يكون بارد ولا الماء، مع pot تاع fromage régime. بعد ما يبرد الكيك نديروا الطبقة الثانيه، نحطوها تبرد ونزيدو ندوبو شوكولا في نص كاس تاع الحليب وتزيدوها كطبقه اخيره، تخلوه يبرد وتقدموه. بنتو ما نحكي لكمش، لازم تجربوه وتبعتوا لي تطبيقاتكم. نتلاقاو في la prochaine vidéo. قولوا لي حبينا ولا ما حبينا.